جريمة قتل صارت في أمريكا، يمكن أقوى شاهد يكون فيها سماعة ذكية. أيضا نتكلم عن الإكسوسكيلتون وإعادة الحركة وتهيئ الحركة للناس اللي فقدوها، بالإضافة إلى الشاشة الثانية الجديدة اللي حقت الطي، وصول النوتش لشاشات سامسونج، بالإضافة إلى استدعاء بعض الأجهزة اللي فيها مشاكل من شركة أبل، وأخبار أكثر. تابعوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وأخبار العلوم والتقنية. نبدأ بأول خبر، والقضية الأولى من نوعها لما يؤمر قاضي في الولايات المتحدة الأمريكية من شركة أمازون أن تسلم نفس التسجيلات اللي قامت فيها نفس الأليكسا إيكو. نفس السماعة الذكية حقت أليكسا كانت موجودة في مكان، أو نقدر نقول في مسرح جريمة. بنتين أو حرمتين تعرضوا للطعن إلى ما ماتوا، والمتهم الأول هو أحد أصدقاء هذول البنتين، موجود هو في السجن، يبغوا يجيبوا الأدلة الكافية عليه، ويقول أنا بريء وما لي دخل. فالقاضي لأول مرة يؤمر شركة أمازون بتسليم التسجيلات. كيف؟ الحين نفس المسرح حق الجريمة، مكان الجريمة كان في هذه السماعة، والمعروف أن السماعات هذه لما أنت تقول اسمها أليكسا على طول انها بتشتغل اللمبه، او تشتغل نفس جوجل لما تقول هذا الاسم وتبدا تسجل، تبدا تشوف انت ايش قلت. هذه المعلومات تنتقل للسحابه، السحابه تحلل البيانات والطلب اللي انت قلته، وبعدين يجيك ردك على الطلب، يجي الرد على الطلب. وايضا الشيء اللي قاعد يكتشف اكثر واكثر انه لما اصلا يصير تريجرينج، لما يصير لمحه او الكلمه تقولها، هي فعليا بتبدا تسمع الصوت وحتسجل هذه الاصوات او الكلام او النقاشات او الحوارات اللي صارت، تنتقل للسحابه وبتتخزن على سيرفرات الشركة. هذا الشيء الشركات اللي قاعدة تنفيه وتقول له ما عندنا أي شيء زي كذا، احنا مع الخصوصية. لكن يظل إذا في قضية وفي قاتل وفي اثنين ماتوا ضحايا، يمكن أمازون ترضخ هذه المرة وتقول نعم هذه التسجيلات. للتوضيح، القضية صارت ب2017، ولكن ما طلع حكم القاضي إلا قريب على أساس أنه يجيبوا لنا نفس التسجيلات من أمازون. فالفكرة أنه فعليا على كثرة السماعات الذكية اللي موجودة عندنا في بيوتنا، هل فعليا إحنا في أمانها وقاعدين يسجلوا كل شيء؟ ولحظة، قبل ما تقول أنا ما عندي سماعات ذكية، أنت تعرف أنه جوال الآيفون وجوال نفس الأندرويد وجوالات سامسونج كمان تقدر تفعل بيكسبي بأمرها، تقدر تفعل جوجل بأمرها، وتقدر أيضا تقول سيري بأمرها، فيصير ليترلي أمورك كلها تمام. السيري يبغى لك ضغط زر، ولكن يظل الأمور كلها سليمة. الإكسوسكيلتون مصطلح قاعد أتابعه صار لي حوالي 4-5 سنوات، وأول مرة يظهر هذا المصطلح كان في ألعاب الRPG، نفس الألعاب حقت كول اوف ديوتي مع كول اوف ديوتي، اللي يجيك الجندي، ألعاب القتال، جندي يلبس أو لابس زي الهيكل أو زي الآلة، فهو قاعد يمشي والآلة هي اللي تمشي أو تساعده في المشي. فتلاقي إنه زمان حتى طلع في الأفلام بعض اللقطات زي كذا، إنه بدل ما يشيل 2 كيلو 3 كيلو، نفس هذا الشخص يشيل 100 كيلو، لأنه الروبوت هو اللي قاعد يشيل. فمصطلح إكسوسكيلتون، سكيلتون هيكل عظمي، إكسو خارجي، فأنت هيكل عظمي خارجي يجي على جسمك أنت تلبسه، فيصير عندك أشياء أخرى وقوة خارقة بشكل أفضل. نقول قوة خارقة، هذا الموضوع يمكن كبير، ولكن يظل هي الفكرة أنك تقدر تؤدي مهام بطبيعة جسمك ما يقدر يؤديها. فعليا في بعض المصانع حول العالم اللي تستخدم شيل وحط الكثير من المعدات الثقيلة، في بعض أنواع الإكسوسكيلتون تستخدم، ولكن طبيا كل ما قاعد يتطور الموضوع أكثر وأكثر. وفي أحد الجامعات حاليا في أريزونا حيحصلوا على $3 مليون فقط لأبحاث إضافية لتمكين الإكسوسكيلتونز والهياكل الخارجية هذه للناس اللي فقدوا الحركة. فتلاقي الواحد قاعد يمشي جنبك طبيعي، ولكن من يوم ما يفك الإكسوسكيلتون يرجع على كرسيه المتحرك، أو يمكن يكون مشلول في الكامل. فالفكرة إنه هذه الأجهزة قاعدة تتطور، إذا تبغوا عليها محتوى خاص نقدر نجيب، ولكن تطور هذه الأجهزة يعني عودة الحركة وعودة الأمل لكثير من الناس، وأيضا إضافة قدرات ما تقدر أنت تسويها بوضعك الطبيعي. فيمكن يجي اليوم اللي نعرف فيه أولمبيات خاصة في الإكسوسكيلتون، أن أنت بدل ما تنط 5-10 متر أنت تقدر تنط 100 متر، ويصير فينا زي الأفلام. ايش رايكم؟ اخبار العلوم احلى اليوم صح؟ يوم العزاب في نفس الصين، علي بابا تحقق اكثر من مليار مبيعات خلال دقيقتين، تخيلوا $1 مليار مبيعات. كمل معاهم اليوم وصكوا $30 مليار مبيعات في يوم العزاب. يوم العزاب في أحد السنوات كانت الهدف الأساسي لأنه تاخذ شيء ويجيك شيء ثاني معه، فعلى أساس أنهم العزاب أنهم يصيروا زي الكابلز كذا، يصير ياخذ أكثر من منتج مع بعض ويضبطوا أمورهم مع بعض. لكن الحين نشوف يوم العزاب الصين وعلي بابا قرروا أنه ينتقل للعالمية، ويصيروا يحاولوا يسووا تخفيضات عالمية في يوم العزاب. الشيء الثاني اللي لازم نذكره، صحيح ذكرنا كثير أنه 30 مليون حققوها في يوم واحد، ولكن أيضا
النمو تقلص في علي بابا، نمو نفس متجر علي بابا في هذه المبيعات كان أقل من النمو اللي حققه السنة الماضية. إذا في تقلص في النمو، إذا يمكن السنة هذه القادمة حتصير علي بابا يركزوا على التسويق أكثر ويحاولوا النشر نقدر نقول المنصة بشكل أكبر بين الصينيين. أنت لما يكون عندك جمهور 1 شوي مليار أكيد يبغى لك تسوي تسويق أكثر بينهم. معليش 1.5 مليار يا جماعة. نتكلم على الصفقة بين شركة أمازون وشركة أبل لتوفير أجهزة أبل محددة على نفس متجر أمازون. الحين لو رجعنا بالتاريخ إلى قبل كم سنة حنلاقي أنه كان في حروب جدا كبيرة تجارية بين 3 شركات، شركة أمازون، شركة أبل، وأيضا شركة جوجل. كل واحد من هذول عنده بعض الأجهزة اللي تشابه الأجهزة في المنصة الثانية أو عند الشخص الثاني الكبير. فمثلا لو تكلمنا عن الإيكو هذه الأمازون إيكو هي موجودة عند شركة أمازون، فبالتالي جوجل عندهم سماعات. فالشيء اللي قاعدة تتخذه أمازون كأكبر منصة بيع موجودة عالميا باستثناء علي بابا والصين، نتكلم على أكبر منصة، ما يقدروا يبيعوا نفس الجوجل هوم، او ما يبغوا يبيعوا الجوجل هوم، ما يبغوا يبيعوا الكروم كاست، لانه بالنسبه لهم عندهم اجهزه مماثله، عندهم نفس الفاير تي في اللي هو الكروم كاست حقهم، عندهم ايضا المساعد حق ايكو، كل الانظمه حقت ايكو بدل السماعات حقت جوجل، بالاضافه الى الايفونات وبعض الاجهزه زي ابل تي في كانت متوفره اصلا على نفس متجر امازون قبل كم سنه، بعدين صار الخلافات بينهم وشالوا بعض المنتجات من شركه ابل. الحين في نظام جديد حيصير حسب الاتفاقية بين أمازون وبين أيضا شركة أبل، تتيح لأمازون وبعض المتاجر أو التجار اللي يتم توثيقهم وتصريحهم من أمازون ومن أبل أنهم يبيعوا موديلات محددة من الآيفونات ومنتجات محددة من شركة أبل زي الآيبادات وزي بعض السماعات، وليس كل شيء. يعني الهوم باد لسه ما هتلاقي الهوم باد المنافس لهذه الأشياء عند نفس أمازون، وأيضا مو كل أنواع الجوالات ولا كل السلسلة حقت الجوالات اللي بتتوفر. إذا حاليا في أحد الأشخاص قاعد يبيع آيفونات ويبيع أي شيء على منصة أمازون كسيلر كبائع، هذا الشيء سيتم إيقافه على 4 يناير، وفقط اللي حيحصلوا على التصريح والترخيص من أمازون ومن أبل هم اللي حيتيح لهم البيع مستقبلا. في مسألة قوية للحركة اللي قاعدة تصير بين أمازون وأبل على أساس أنه أمازون أكبر متجر فحيتيح أكثر للناس الحصول على الآيفونات، وأيضا نتكلم على أبل فتحت سوق جديد لها مع منصة أمازون المتجر الأكبر اللي موجود في العالم. اتفاقيات تخوف، ولكن ننتظر عالم موحد. سألناكم الحلقة الماضية عن الايفون 10R وإيش رايكم فيه، إذا كان مقلب ولا إذا كان شيء رسمي. فأي جهاز مقلب 66% قال التصويت، 16% قال لسه بدري، و16% قال السوق صعب ما أقدر أحكم. فعليا لسه بدري على الموضوع أنه نحكم عليه. اللي قاعدين يستخدموا 10R من مجتمعنا من اللي حولنا كلهم مبسوطين بالتجربة بشكل جدا كبير. أكبر عائق على أنك تقول أنك مبسوط ومرتاح 100% مع 10R دائما نلاقيها السعر اللي هو 3000 وشوي. هذا السعر يخولك انك تاخذ اجهزه ثانيه في مختلف الانظمه، ولكن في منظومه الايفون هذا الجهاز بيعطيك امكانيه جدا كويسه. والمراجعه خلاص على القناه صارت ان شاء الله جاهزه. وايضا شركه ابل استدعت اجهزه ايفون اكس لموضوع اللي هو يسموه جوست تاتش، لمسه الشبح. وايضا استدعوا بعض الاجهزه حقت الماك بوك اللي فيها مشكله في الاس اس دي انه يصير عليه مشاكل، بعض المعلومات تفقد، وهذا سوى عليه استدعاء رسمي موجود من نفس موقع ابل للصيانه المجانيه. وايضا نتكلم على استدعاء لبعض الاجهزه اللي فيها مشكله الشاشه. اذا انت اصلا لاحظت على ايفون الاكس عندك في جزئيات من الشاشه ما تتفاعل معك وما تقدر اللمس يشتغل معها بشكل كامل، او ايضا تلاقي الشاشه لحالها تتفاعل احيانا، تفتح تطبيق تفتح تسوي مينيمايز شيء، اعرف انه موجود عندك شيء اسمه لمسه الشبح الجوست تاتش. موجود اصلاح رسمي من شركه ابل، هذا الاصلاح مجاني حيحل لك المشكله باذن واحد احد. فالموضوع هاردوير في كلا الحالتين وليس سوفت وير نستنى لها تحديث. ايضا في سالفه ثانيه وقاعدين نتوثق منها ونتاكد، مساله الاي سم اللي فعلت في بعض دول الخليج، وقريبا ان شاء الله في المملكه العربيه السعوديه ننتظر التاريخ الرسمي. الاي سم في فاعليتها ووجودها على تحديث 12.1 حتعطيك امكانيه الخط الثاني اللي من خلاله تجري مكالمات وتجري من خلاله استفتاء، يعني تتصل تستقبل اشياء زي كذا MMS. ولكن هل سيتم إتاحة الواي فاي هات سبوت، انك انت تسوي هات سبوت، انك تبث واي فاي انترنت من نفس الاي سم؟ هذا الشيء اصلا موجود بطبيعه الاي سيمز لانها تتعامل معامله الشريحه العاديه، ولكن الى الحين في تحديث 12.1 قاعدين نواجه صعوبات في الاي سيمز اللي جت، فقاعدين نوثق الموضوع مع شركه ابل وننتظر ان شاء الله المعلومات الاكيده حنقولها. فتخيلوا معي لو الاي سيم اللي موجوده في الايفون 10 ماكس او 10R ما يمديك تسوي هات سبوت عليها،
شيء يزعل شوي صح؟ ننتقل للنوكيا 9 الجوال اللي يحمل السناب دراجون 845 يحمل بعض المزايا الإضافية من مسألة 5 عدسات. نعم 5 عدسات تكلمنا عليه بشكل خفيف أول. نوكيا يمكن تدخل منافسة في جوالات البريميوم على هذا الجوال، ولكن متى المفروض نتوقع النوكيا 9 في بداية عام 2019؟ هل بيكون بالسي اي اس؟ هل بيكون بعد السي اس؟ قبل السي اس؟ المفروض انه في شهر يناير، زي ما اصلا في مؤتمرات اخرى قاعدة تعقد الحين في 14 نوفمبر. المفروض انه حيكون في مؤتمر لشركة سامسونج من خلاله يعلنوا معالج الاكسنس الجديد حقهم. فالمفروض منصة ال7 نانومتر وكفاءة الذكاء الصناعي برضه حتطرحها سامسونج في جوالات السنة القادمة، وتكون محملة بالمعالج اللي حيعلن في 14 نوفمبر. ننتظر ونشوف. سنة حماسية من جدي للحين، قاعدة السنة تثبت نفسها. خلصنا أجهزة ولكن يظل الأخبار حماسية. الواجهة التشغيلية من سامسونج القادمة اللي هي السامسونج 1. سامسونج 1 واجهة تشغيلية المفروض توحد نفس الأنظمة حقت سامسونج أو الواجهات التشغيلية حقت سامسونج. حتجي على الجوالات ابتداء من نهاية هذا الشهر في بعض دول العالم تحصل على نفس الاس 9 اس 9 بلس، وتدريجيا عالميا الجوالات بتحصل على السامسونج 1. نبدأ بأجهزة البريميوم اللي موجودة النوت 9 الاس 9 وهذه الجوالات، والمفروض انه المستقبل والتوجه للأمام مع نفس هذه الواجهة التشغيلية اللي هي سامسونج 1. ليش سامسونج طلعت نظام التشغيل الجديد؟ واضح أحد الأسباب هي شاشة الانفينيتي الجديدة بأنواعها. أول شيء انفينيتي فولد اللي هي تتصفط وحنتكلم عليها، وأيضا الأنواع الأخرى زي الفي اليو حتعرف ان قطعة الشاشة فيها يو، نفس النوتش موجودة بحرف اليو، الفي بحرف الفي، الاو بحرف الاو. هذه كلها انواع شاشات انفينيتي قادمة في عام 2019 مع جوالات مختلفة. فالواجهة التشغيلية هذه ستضمن انه الفعالية او نقدر نقول الشاشات وتجربة المستخدم حتكون اثرى واجمل مع نفس الواجهة الجديدة. الحين ننتقل للفولد اللي لمحته قبل شوي تكلمت عليه. هذا الجوال اللي يعتبر يا يصيب يا يخيب مع سامسونج. فعليا ليش أقول هذا الشيء؟ لأنه إحنا لما نتكلم على الجوالات الذكية لو بدأنا من أول الجوالات قديما حتى قبل ما تكون جوالات ذكية إلى الآن، الفورم فاكتور والشكل الأعم الأكبر اللي شمل انتشار عالمي هو شكل المستطيل. هذا شيء طبيعي أنه الناس تبنته بشكل جدا كامل على مختلف السنوات. تخيلوا الشاشة كانت صغيرة، كبرت الشاشة، صارت أفضل، وما زال الفورم فاكتور ثابت. شكل اليد بطبيعتها بتاخذ الجهاز زي كذا. هذا الشيء يعطي نسبة نجاح لنفس نقدر نقول الانفينيتي فولد الجوال الجديد اللي يتصفط من سامسونج. ولكن انك انت دائما تسعى الى الحصول على جوال تفتح ويصير شاشة اكبر ويصير امكانية اكبر، بين تصيب وبين تخيف. نفسي شخصيا kind of spectacle يعني skeptical بالاصح. skeptical اني ما يعني بين الاي وبين اللا، فيني شويه شك انه ينجح ما ينجح. اتمنى اشوف الشكل النهائي. عشان اوضح، هذا مو الشكل النهائي اللي طلع فعليا. هذا الجوال موجود في بلاك بوكس يسموه، او وايت بوكس احيانا يسموه. الوايت بوكس او بلاك بوكس هي الجوالات اللي تحت التطوير يحطوا عليها برواز بلاستيكي من كل الجهات. وفعليا لو شفت الصور هذه اللي امامكم الحين كان في هذا البرواز. هذا البرواز يخليك ما تشوف الشكل الاساسي على اساس ما ينفضح شكل الجوال الاساسي. هم فعليا قاعدين يطوروا فيه، ما زالوا يستمروا في تطوير على نفس السامسونج فولد او الانفينيتي فولد. فنبغى الجوال النهائي. ففعليا يا حتصيب يا حتخيب. التجربة النهائية انك تعرف انه شاشتك فيها كل الاختصارات والاشياء اللي تحتاجها، ولكن الشاشة الكبيرة هي اللي انت بتستخدمها اثناء المحتوى، اثناء التصفح. شيء جميل، ما أنكر شيء جميل وحلو، ولكن يظل هل هذا بيعكس ايجابيا على البطاريه، ولا بنرجع لنفس الدائره انه اوكي الجيل الاول البطاريه فيه ما حتقدر تساعدك انك تاخذ يوم كامل من العمل، وبعدين حنقعد نطور شوي شوي نرجع لنفس الدائره. لانه ازمه البطاريه ما زالت موجوده في كثير من الجوالات. وصلنا الى النضوج في يوم كامل تقريبا من العمل والبطاريه، وهذا شيء جيد، ولكن نحتاج شيء افضل من كذا. وايضا سامسونج انهم في نفس المؤتمر حقهم الاس دي سي اللي هو سامسونج ديفلوبمنت كونفرنس، لما جو وتكلموا على نفس النوتش وجابوا النوتش والنتوءات، جابوهم بشكل سامسونج المختلف. جابوها انه فقط الكاميرا هي اللي تحتاج وجود هذا النوتش، مو بحط لك سنسورز ومودلز واشياء كثيره. سنسورز والمودلز حنقدر نخبيها، حنقدر نضبطها بطريقه او باخرى. فهنا اشوف انه الشيء حميد الى حد ما. النوتش كرهته اول ما طلع بشكل كبير مع مختلف الجوالات، مع المراجعه اللي صارت عندنا حقت، او مع التجربه فعليا مو المراجعه اللي قاعده تصير معي بيني وبين نفس البيكسل 3 اكسل، لقيت
انه خلاص يعني معلش النوتش يعني وش فيه. ايضا قبلها كان موضوع البرو، الميت 20 برو، فالنوتش موجود. get over it، خلاص تقبل الموضوع، ما قاعد يأذيني بشكل كامل من ناحية المحتوى، ما قاعد يأذيني بشكل كامل من ناحية الأداء، فتقبلته نوعا ما. والابل وآيفون نفسهم استخذوا هذا كمجال، وفعليا يعني النوتش ما قاعد يضايقني على الماكسس، ما قاعد يضايقني على الجوالات، هي أذواق شخصية. فأنا تقبلت هذا الأمر فقط على أساس مسألة أنه كمان أكون هذا الوجه للأمام. احيانا مو كل التقنيات تجي على كيفنا، ولكن تقدر تتقبلها اذا انت عايش معها امورك تمام. مو بالضروره ان كل حاجه تكره وتشيله وتحطه وتنسفه وتعمل فيه. سامسونج ايضا ما ننسى انه كانت تتريق على نفس ابل والايفونات اللي كانت تحط النوتش، وما ننسى الشخصيه الشهيره اللي تطلع كثير في الفيديوهات حقت التريقه. نعم هذا اللي قدامكم. اتوقع الحين اذا ضبط الحلاقه حقته يمكن تصير زي كذا وتنعكس على سامسونج، ولكن ننتظر ونشوف الموضوع. والنوتش خلاص لازم نتقبله بطريقة أو بأخرى مهما كرهناه، ونكرهه شخصيا وكان تقبل صعب، ولكن نشوف. لدرجة أن سألناكم من الحلقة الماضية تتوقع تشوف الاس 10 بشاشة كاملة بدون نوتش أو حواف؟ 77% منكم قالوا أكيد سامسونج ناوية تشتغل على هذا الأمر، 22% قالوا أتوقع لسه مو هذه السنة. نتوقع أنه 2019 طلعنا شيء بدون نوتش من سامسونج، يبهرونا بهذا الموضوع، تكون عنده نفس النوتش حقت اليو، لا الأو قصدي، اللي هي الدائرة الصغيرة هذه اللي موجودة، فيمكن ليش لا. ولكن غير كذا وجود النوتش للأسف خلاص صار حتمي، وسامسونج خضعت للموضوع. ذكرتني بنفس السواليف حقت المؤتمرات، كنا نحضر مؤتمر سوني تتريق على فلان، نحضر مؤتمر ابل يقول ما تحتاج فول اتش دي، صار عندهم فول اتش دي، كل واحد قاعد يتريق على الثاني في فترة التسويق على اساس الفترة اللي بعدها هو يحاول يثبت او لا يتبع نفس الامر اللي كان موجود. وفعليا يعني قطاع الجوالات ننتقل لآخر خبر، نقول أنه أيضا على تبعات النوتش ووجود ونقدر نقول شاشة الفولد، سامسونج تبغى تبيع 1,000,000 نسخة من هذا، أو تنتج 1,000,000 نسخة من نفس الجوالات اللي تنصفط. إذا فعليا عام 2019 حيكون مثير للاهتمام أكثر، كون في صراعات كثيرة حتصير بمسألة الشاشة، النوتش ما النوتش، الأشياء هذه كلها، وحيكون أكيد بالنسبة لنا في محتوى جميل، حيكون في تقنيات نتكلم عليها، وبإذن الله إثراء للمحتوى. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نشوفكم إن شاء الله على ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.